زكريا. في هذا الفيديو هذا عرضتني متتبعه ديالي اللي كنت وريتكم فيديو سابق، كنت عرضتني هي نيت. اليوم جينا عندها غادي نشوفوا واحد بعض المواد للتجميل، غتشوفوها معايا ان شاء الله بحول الله. غادي دير ليا، غتنقي ليا الوجه ديالي او غدير ليا soin visage ان شاء الله. غتشوفوا معايا ال productos اللي غدير ليا، les produits اللي غدير ليا وكل شيء ان شاء الله غادي نوريكم. خليكم معايا متشوفين. هنا عزيزاتي كاينه واحد اسبانيوليه هي اللي كتشرح لينا هذا الشيء. هادو هما les produits ديالهم، كل حاجة وديالاش. ما غنقولش لكم انا ما عنديش علم على هذا الشيء. المهم غتشوفوا معايا شي حاجة غادي توريها لكم دابا. هادو هما les produits اللي عندهم. ودابا عزيزاتي غتشرح لكم هذا واحد ال produit، غتشرح لكم لاش كيصلاح، وغدير معكم واحد البروفا هكا في التفاحة باش تشوفوا النتيجة كيفاش كتخرج في الوجه. واخا السلام عليكم. هذه التفاحة ياك حنا نديرو دابا واحد ال démonstration باش نشوفوا هاد ال ácido hialurónico بال vitamina C، هذا اللي هو هذا. هذا البنات غزال كيعاودوا عليه. انا كنشوفوا في اليوتيوب بزاف كيهضروا عليه الناس بزاف، ولكن هذا naturel، هذا ما فيه لا فيه الكيمياء، طبيعي 100%، طبيعي. طبيعي. هي vitamine C، وهي راه كنخلطوه به، حيت ملي كيجيك في ال caja كتجيك ال ácido hialurónico بوحدو وال vitamine C باش ما كت oxyder ش، باش ما كتديرش، كتجي بوحدها. من بعد حنا كنخلطوها، كتخلطيهم وكيبقى لك شهر باش كيبقى لك مزيان. تقدري ديريه كيدير في الثلاجة ياك، كيحتفظوا به في الثلاجة، يعني يبقى مسدود باش ما يفقدش داكشي الفوائد ديالو. هنا غادي نديروا هاد التفاحة هادي باش تشوفوا كيفاش النتيجة اللي غتخرج لينا. غدير فيها بيتادين، يعني بيتادين كتعرفوا اللون ديالو، وغتكب عليه هاد ال acide هذا. البيتادين بحال حيت ملي كنخرجوا للزنقه كيتوسخ لينا هذاك الشيء الوساخ وداك الشيء. ها نتوما دابا هذا غير مثال، يعني كيفاش كيكون الوجه ديالنا، ومني غنديروا عليه هذا ال acide هذا كيفاش غادي ينقي لينا الوجه ديالنا. يعني دابا دارت بيتادين وغدير هذا ال produit هذا اللي معروف، هذا معروف هذا ال acide هذا. Cuidado con esto que es cristal. هذاك راه ديال الزجاج، ديال الزجاج، هذيك الجعبه ديالو. ها نتوما شوفوا شي حاجة سحريه يعني. ها نتوما كي كيولي التفاح بوحدو كيبداو كيبدا كيصفي داك البيتادين هذاك، كيتحيد بهذاك ال acide ملي كنديرو. يعني تخيلوا في الوجه ديالكم داك الاوساخ اللي في الوجه كتحيد بهذه الطريقة هذه مع هذا ال acide هذا كيف شفتوا. بحال ملي كتكون دايرة هاد ال ácido hialurónico واخا هكاك وكتبغي تخرج للزنقه الوسخ وداك الشيء باش تشوفوا، واخا كتخرج الوسخ بحال ما كيدخلش يعني الوجه ديالك، يعني كيبقى محافظ على البشرة، كياكلو يعني كيمتص هذاك الاوساخ. اوساخ شفتوا هكا كتبقى. دابا غادي نعطيكم يعني نقول لكم شنو دارت زعما. هذه التفاحة ما فيها والو، هذه اللي ما فيها والو، يعني بحال وجهنا كيتوسخ بحال هكا من الاوساخ اللي تنكونوا خارجين هكا في الزنقة تراكموا لينا الاوساخ في الوجه. وهنا ملي كنديروا هاد ال ácido no ácido hialurónico، هاد ال ácido هذا كيبقى وجهنا هكا، يعني ما كيبقاوش ديك الاوساخ. Aparte كي cubre ال arrugas، كيحيد ال manchas من ال piel، كيدير لك ال luminosidad في الوجه، كيرجع لك وجهك فيه الضوء، فيه شوية ديال هادي، ما كيبقالكش ناشف وداك الشيء. ال arrugas اللي كيكون عندنا حدا يعني عنده وداك الشيء كلهم كيعمروا، ما كيبقاوش هذوك اللينيات باينين. عنده بزاف الفوائد يعني هاد ال ácido هذا. وهذا البنات فيتامين هذا كيتشرب. Vitamine C. هذا vitamine C. هذا الماركة النمرة 1 في العالم. فهمتي؟ كتجي هما كيديروا هاد ال plantas ديالهم في ميخيكو، في واحد الارض في المكسيك خاصة لهاد ال vitamine C. وكنشربوه باش الوسخ اللي عندنا في الذات كله كيليمبيونا، واكثريه الواحد اللي كيكمي وداك الشيء كلشي داك اللي كيدخل، يعني النساء والرجال يعني c'est. دابا هي غدير واحد ال prueba، يعني واحد غادي توريكم كيفاش هاد المفعول ديال هاد الفيتامين شنو كيدير ملي كنشربوه، يعني شنو كيدير، كينقي لينا الاوساخ اللي عندنا في الذات ديالنا. حيت ملي كنشربوه ما حنا ما كنحسوش شنو كيدير لداخل، ولكن باش هنايا هاد ال prueba باش نشوفوا شنو كيدير لنا في ذاتنا. C'est. دابا هنا كاس ديال الماء كيف كتشوفوا غتكب عليه بيتادين. هذا مثال يعني الذات ديالنا بحال هكا، يعني هي كتعطيكم غير مثال باش تشوفوا شنو كيدير المفعول ديالو. دابا غتكب عليه هاد الفيتامين هذا وكي غيولي لينا هاد غيمتص داكشي، داك البيتادين غادي يمتصو هكذاك الذات ديالنا، يعني كيف كتشوفوا كيرجع الماء صافي جدا، يعني هذا كياكلو، يعني كيمتص داك. واخا نعاودو نديرو غادي يرجع بيض، يعني كياخذ لينا كاع داكشي اللي في الذات ديالنا كيتصفى. هذا هو المفعول ديال هاد vitamine C اللي هو هذا اللي هما كيبيعوه. من بعد نخلي لكم داك الاسم ديال l'empresa ديالكم والشركة. No ما عرفتش، هذه نوتريلاي. واللي بغى شي حاجة انا غنخلي التليفون، حيت هادشي زوين الصراحة، وشفتوا التجربة دارتها قدام عينيكم. واللي بغات غنخلي، اللي كتهتم بالامر وعندها فكرة على هادشي راه غادي تعرف، يعني المنتوجات ديالهم زوينين على ما بان ليا. وانا جيت غدير ليا limpieza لوجهي، يعني غدير ليا واحد soin لوجهي دابا بهاد سميتو ديالهم، بهاد ال productos ديالهم، هاد ال produits ديالهم. وهاد l'aparato هادي هما كيبيعوها، يعني هادي لتنظيف الوجه، كدير les soins الا بغيتي ديريه بوحدك في الدار، يعني ما حتاجش تمشي لشي بلاصة، كتاخدي les productos ديالهم بطبيعة الحال، وكتاخدي هادي كاينه الراس ديال النظافة اللي باش كتليمبي الوساخ وتليمبي كلشي. ومن بعد كاينه ال cabeza الاخر هو هذا، حيت هادو كتبدل الريوس، كدير الراس هكايا، يعني كل كدير الراس الاخر. ايوا كل راس لاش كيحتاج يعني. وهذا باش ملي كدير الكريمات وداك الشيء كيدخل لك 99.99% ديال ال producto اللي كديري انت، يعني ينظف من العمق، يعني كيدخلوا لك الكريمات وداك الشيء كله، باش ماشي سطحي. يعني مرة كنديروا الكريمات وما كيبقاو سطحيين، كيبقاونا في يدينا، كيبقاونا مهدي، ولكن هذه كتدخلوا لك لداخل الجلد الدخلاني. Tomemos colágeno alegremente, ¿vale? Además, como lleva biotina, pues nos va a venir muy bien para el cabello, para las uñas, para retardar la... بسم الله. ودابا غادي تبدا ليا في limpieza ديال الوجه، غادا نولي نشقشق، غنولي نشقشق. نولي نشقشق. شنو نقص لك شي داك بحال كتخص وجهك برد المكياج. عطيني انا المكياج، no pasa nada، نعاونك نبدا todo, no pasa nada. بس نعطيك هذا para que yo le tengo que quitar el maquillaje. Perdón. Ahora para. Cuando ella para. هذا هو اللي مسحت ليا به وجهي دابا مكياج. شوفي ديري هكا، ديريه في عينك وخلي شوية من بعد حيدي، فهمتي؟ وعاد حيدي باش كتحيد دغيا، ماشي تمسحي تبقاي تعاودي. ايوا فهمتي باش كتحيد، انت شتي كيتحيد دغيا دغيا كتحيد. عندي حتى ديال، عندي واحد انا من سيفوره حتى هو بحال هاد الطريقة كيتحيد دغيا، ومن نص الوجه لنص الوجه، فهمتي؟ حيديها من نص هاد الوجه عاد تبعي لها، عاد حيدي الاخر. حيد الريسي، حيدو دغيا. Dilo tú también. Vamos a limpiar, ¿vale? Con un limpiador, con un poquito que echemos es más que suficiente. Y va a eliminar todas las impurezas de todo el día. Lo masajeamos como si estuviésemos lavando con cualquier otro jabón. غادي تماسي ليا وجهي دابا بهذا ال produit اللي وراتكم. هذا كبير. Exfoliante. No, es un limpiador. هذا limpiador، يعني كتنقي به. كتنقي به البشرة ديالك يعني. كون كتغسلي وجهك. ودابا غادي بحال كتغسل ليا وجهي، كتحيد هذاك ال produit اللي دارت دابا وكتمسح ليا دابا وجهي من داكشي اللي دارت. دابا هذا tónico كدير ليا دابا وجهي. Si os acercáis vais a ver que es y todas las impurezas. كيف ما كتشوفوا هنايا الاوساخ كلها كتراكم، كتبقى لتحت هنايا اللي كتكون في الوجه. Por detrás la غزاله هاد الماكينة الصراحه. y por delante la suciedad. ومن القدام الاوساخ، يعني من اللي كتبقى في الماكينة. ودابا غدير لي هاد ال ácido هذا، نقات بهذيك ال spatula الاولى وغدير دابا درت راس الثاني. يعني هذا ما نقولش لكم البنات، غادي نرجعكم. دابا غتخدم بهادي نوريهم. Espera espera por favor. دابا غتخدم بهادي، درت في الاول spatula، دابا غتخدم بهادي وغتبقى دير هكا، دير masaje يعني. Para que veáis cómo funciona una galvánica. Está muy bien, ¿eh? Yo tengo... Se relaja esto. Sí, yo tengo mi dedo puesto en su piel. Si yo quito mi dedo, mirad qué pasa. La máquina se para. Yo tengo que poner mi dedo porque está pasando mi corriente galvánica, pasa por el suelo, pasa por mi mano y penetra así directamente a tu piel. Si lo hiciera ella directamente, que no se lo estuviera haciendo yo, sola, el proceso sería aún más eficaz. قالت لكم ضروري الا كنتو غديروها في الدار بوحدكم كتحطي صبعك هكا ضروري. لا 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 لا، ملي كديريها انت راسك no pasa nada، ماشي مشكل. Sí، الا دارها لك شي واحد اخر خص ضروري كدير ال círculo ديال Sí باش تدور مزيان. Realmente esto es un tratamiento que en cualquier sitio que fuéramos a hacérnoslo, en un sitio profesional, 8 sesiones nos puede costar 300 euros o 380 euros 10 sesiones. Sin embargo, directamente, en este caso con دابا غدير هاد ال suero هذا، un suero con micropéptidos X6 y la máquina la equilibramos a la zona de efecto lifting. Perdón. La vibración va a ser otra. Sí. دابا ال vibración شكل اخر. هذا اللي دار دابا بحال هذوك الزعلولات اللي كيدوروا في السماء هذوك فوق، فهمتي؟ Si veis vídeos en internet vais a ver que hay algunos vídeos que dicen que hay que aplicarlo así. Ajá. Sí. Pues no lo hagáis así, porque se pierde un montón de corriente. Entonces vamos a aprovechar al máximo en circular, Relajando la piel, siempre con movimientos ascendentes. La coptersa. Importante el contorno, las arruguitas ahí del entrecejo, que son muy comunes. سمعتي الصوت ديالها؟ Sin emolientes. دابا غديري هاد ال hidratante هذا الواقيلا todo tipo de piel, no؟ Mixta grasa. Mixta grasa، هذه اللي مختلط دهني. Libre de aceites. Sí، هذا خالي من الزيوت. Hacemos para limpiar la piel. Limpia, sí. Porque por norma general la gente coge la misma toalla de las manos, claro, sí, y se seca. Y eso es horrible. O sea, hay que tener una toalla especial, sí, para la piel, para la cara, perdón, y limpia. O sea, si la podemos cambiar todos los días, mejor que mejor. Como mucho, máximo de 2 a 3 días. No nos dura más. El contorno de ojos. دابا غنديرو contorno. Es importante saber aplicarlo, ¿vale? Con mínimo menos que una lenteja es más que suficiente para los dos ojos. Siempre lo vamos a poner en el dedo anular. Sí, هذا اللي ما فيش fuerza، يعني ما فيش la porque es el dedo que menos se usa. Entonces es más sensible. هنا عندنا sensible، يعني خاصكم واحد الطبطبه هكا بالصبع اللي ما فيش جهد. Este contorno de ojos sirve tanto para arrugas como para ojera, como para ojera hinchada, ¿vale? يعني اللي هادو اللي تيكونوا هنايا تحت العين. Vamos a mezclar con los dos deditos y directamente desde fuera hacia adentro. A movilizar esa zona con toquecitos. يعني تبداو من هنا تدخلوا. Siempre hacia adentro. لا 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 لا، دايما داخل. Y la parte de arriba hacia adentro también. دايما هكايا. دايما تبداو من هاد الجهه هنايا وغادي ما كتدخلوش. Hay gente que le gusta hacer masaje, pues lo haríamos así. ودابا من سالينا من limpieza ديال الوجه les soins visage، غادي نديرو merienda اللي كتشوفوا هنايا هادو كاب كيك. ودابا merienda كيف قلت لكم هادو canapés، كل وحده باش مصايبه تاخذوا فكره يعني. هادو تا هما فيهم الفرماج والكركاع، لا وهذا postre. وكاين هادو تا هما. تعمريهم باللي بغيتي. هادو داك العجينه ال tortitas اش كيقولوا ليهم، مسيمان والبغرير. وهذا postre تا هو ديال الشوكولات. وهادو تاكوس صغار بالدجاج، هادو لذاذ كيجيو تا هما. وهذه tarta ديال ال flan تا هي بال hojaldre. وهادو frutos secos جاو في هادو كيجيو زوينين هاد. وهادو معمرين بالكفته. الله الله الله، كيجيو على هاد الشكل هذا. بيديا غنهز ولا على شكل كرواسه معمرين بالجبن. التريطوره ديالنا. وكاينين هاد الحلزون هادو بالكفته. يكون في الصيف فلوس. انا كنت دايره حوايج بعد تقول لي زيدي زيدي فاش كتعاودي خلصي دوز خلصات. والبراد ديال الاتاي. Bueno, alguna cosa más, pero poquito. عزيزاتي غادي نودعكم مع هذا الفيديو هذا، نتمنى ينال الاعجاب ديالكم. مع السلامة الى فيديو قادم ان شاء الله.